أيها السادة السلاطين، أيها السادة اللي مشي السلاطين، مولاي سلطان عاشور العاشر ربي ينقص من عمر المسنتين ويزيد في عمره، راهو رايح يقلي عليكم الكلمة. على كل حال وقبل كل شيء نرحب بكم. ما غلطناش كيما قلناش المولاي بلي المدفع ما يمشيش. على الحضور. ما تخافش عمي برهان، اليوم فيها خير. تكتشفوا معنا الاختراع الجديد تتقاسموا. وتتقاسموا معنا الفرحة تاع المملكة العاشورية. ونغتنم الفرصة ونقول للمملكات اللي كانوا يحقروا فينا ويشوفونا بنص عين باللي هذيك تاع ادخل وخرج ادي الزيت باطل يا وخلاص. ومن اليوم العقلية رايحة تتبدل. وشكرا. راك قصحت بابا. مولاي. شداد، ارفع الستر. عمرك مولاي. حسيت الدعوة بدات تقراسيس. صح، عندك الحق. مدفع من نوع AS 500، الطلقة نتاعو تقدر توصل حتى للحبشة، مع كل احتراماتنا لسلطان الحبشة. هذا ما هو إلا مثال. حبشيس راك تسمع يا مولاي، انا هاد العرضة وين يورينا زعما سلاحوس ما امنتهاش، sûrement كاش ما راهو يوجد. حب يجوز فرشوس. بالمناسبة حبيت نعلمكم باللي السعر تاع الزيت العاشوري رانا زدنا له من اليوم فصاعدا. المملكات اللي يتعاملوا معنا راحين يخلصوا الزيت plein tarif. ودوكا راكم معروضين باش ناكلوا الكاطو ونشربوا الكازوز.